السلام عليكم حبايبي، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفة جديدة، وصفة ناجحة مضمونة 100% ورائعة جدا للتخلص من آلام الرأس، ضيق التنفس والحمى، ألم الصدر، وكتقوي كذلك المناعة سواء للنساء الرجال وحتى الأطفال. وصفة مضمونة وطبيعية 100%. ثقوا بيا، نوضوا جربوها بمكونات اقتصاديين موجودين في أي منزل. اول وصفه عندي، غندير لكم بخار للمنزل هكا. بالنسبه للناس اللي عندهم نفس الاعراض اللي ذكرت لكم، فاول وصفه غادي نبدا بها. عندي هنايا واحد المشروب اللي هو سحري، غادي نحضروا معكم. هذا المشروب هذه غادي تشربوا غير كاس كل نهار، فغادي تحسوا انكم بديتوا كتشافوا باذن الله. فغادي ناخذ واحد الكاس، غادي نخوي فيه الماء يكون سخون، فغير كاس واحد غادي تشربوه، راه فيه بزاف ديال المنافع ووصفه طبيعيه. عندي هنايا قرنفل، فغادي ناخذ قرنفل غادي نطحنوه مزيان في الطحانه. فاللي ما كيعرفش القرنفل فهذا هو الشكل ديالو، فتيكون على الشكل مسمار. كناخدو نصف ملعقة كبيرة ديال القرنفل مطحون. فوصفة مجربة 100% مني شخصيا، وبزاف اللي جربوا هاد الوصفة وتشافوا بإذن الله. غادي نخلط هاد نصف ملعقة ديال القرنفل مطحون في كأس الماء يكون سخون. من بعد غادي نعصر عليه نص حامضة او ما يعادل 2 ملاعق كبار ديال الحامض او الليمون. من افضل يكون هاد الحامض او هاد الليمون اللي اللون ديالو الاخضر، فهذا فيه بزاف ديال الفيتامينات وفيه بزاف ديال الفوائد اللي كيساعد على الشفاء من الفيروسات. صافي، ملي كنعصر هاد الحامضه كامله غادي نحرك هاد الشيء كله. كنحاول انني نعصر هاد النص حامضه كامله، والنص الاخر غادي نحتاجو باش غادي نحضر معكم الوصفه الثانيه اللي هي البخار اللي غادي نديروه في المنزل ديالنا وغادي نستنشقوه ان شاء الله. فصافي كنكونوا سالينا هاد الحامضه هادي، غادي نخلط مزيان. كيكون المشروب ديالنا جاهز اللي هو كيكون على هاد الشكل هذا. بالنسبه لهذا المشروب كما ذكرت لكم غادي تشربوا كاس في النهار فقط. راه كيقوي جهاز المناعه وكيقضي على العدوى والفيروسات اللي كتكون عندنا، سواء في الصدر او في الرئه، وكيقضي كذلك على الحمى وكيقوي لنا المناعه. كما قلت لكم ديروه البنيتات الصغارين والوليدات وحتى الكبار غادي يديروها. دابا ننتقلوا باش غادي نديروا الوصفه الثانيه اللي هو عباره عن بخار غادي نديرو هكا في المنزل ديالنا. فكيقضي على الفيروسات اللي كتكون هكا عندنا في الهواء، لانه معقم للمنزل وكذلك للذات ديالنا. فعندي هنايا القرنفل، الا كان قرنفل هكا الحجم ديالو كبير ديالو غير 7 ديال الحبات. بالنسبه لي هذا قرنفل الحجم ديالو صغير، غادي ندير اي ما يعادل 10 ديال الحبات ديال القرنفل في واحد الكاسرونه هكا. كنديروا فيه 3 ديال الكيسان. صافي غادي ندير فيه 10 ديال الحبات ديال القرنفل. وبالنسبه للنص حامضه اللي كنت قسمتها على 2، نص درتو في المشروب والنص الثاني غادي نخليه باش غادي نديرو في هذا البخار هذا اللي غادي نشمو هذا البخار هذا، والباقي غادي نوزعوه هكا في الدار باش الدار غادي تستافد حتى هي من هذا البخار هذا. فغادي نوضعوا هذا النص ديال الحامضه على هذا القرنفل في الماء.
وعندي ثالث مكون اللي هو الزعتر. فالزعتر معروف معقم، فمزيان اننا نضيفه على هاد الوصفه هذه ملعقه كبيره ديال الزعتر، او كما كنسميوه حنايا السحتر. راه معروف عند العشاب، غادي تمشيو تجيبوا غير واحد المقدار ديال 5 دراهم، غادي يكفيكم باش تحضروا هاد الوصفه هذه. فهنايا هاد الكسرونه هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو. فراه معروف القرنفل كيقتل الفيروس المتواجد في الرئتين ملي كنقوموا بعمليه الاستنشاق. فبعد ما خلينا على بوطه مهيله لمده 5 دقائق حتى كيغلى لينا، كنديروا عليه واحد طاسه كنخليوه شويه واحد لمده 5 دقائق. صافي من بعد غادي نقوموا هكا بهذه العمليه هذه. غادي ندوروا جميع انحاء المنزل، في غرف الاطفال، في الغرفه ديال النوم ديالنا، في الصالونات. غادي نقوموا بهذه العمليه هذه اننا غادي نطلقوا داك البخار باش الدار كتعقم لينا، وحتى حنايا كنديروا واحد الفوطه وكنستنشقوا هذا البخار هذا. فديروا هذه العمليه كل نهار حتى كتحسوا انكم بديتوا كتشافوا ان شاء الله باذن الله، لان هذه الوصفه بغيتها تبارطاجيوها مع جميع الناس، سواء في الفيسبوك في الواتساب، باش كلشي غادي يستافد ان شاء الله باذن الله. صافي خوتي، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. عافاكم، ما تنسونيش من لي لايك ديالكم والبارطاج مع الاصدقاء والاحباب.